السلام عليكم المشاهدين، كيف انتم؟ لاباس على خير؟ الصحة لاباس؟ ساعة نتوحشكم ونجي نوريكم الوصفات. ومرحبا بكم في وصفات راديات تطوانية. مرحبا بكم. هذيك الوصفة اللي كنت قلت لكم مرة أخرى على ديك المصاصة، وحنا نقولوا لها مصاصة وتفلت، وقلت لكم باش نعمل لكم بها الضيقه هذه الوصفه على حسب الضيقه والرابو بالحليب. هذه قطعتها صغيره صغيره باش نقيها مع الحليب ونقيها مع الماء. هذه مزيانه للضيقه والرابو، وهذه مزيانه للسعله. الماء طيبين، طيبت الماء وعملتهم باش نوري لكم كيفاش. ها هو ديك خرابي اللي كيتعدل بها، ها ديك خرابي السعله من الكبارين ومن الصغارين، ها هو معدل بيها بهذه نيت. وهي عندنا غير في الرياضات، وحنا ما نردولاش حتى البال، في الطراسه، في الرياض، في المهم فيما مشات الجبره. ودابا بيها هيا يا ساهله. ها قطعتها الوريقات، جبت الوريقات غسلت مزيان، دخلت من الرياض من الطراسه غسلت مزيان، قطعتهم. ها هما، ها هو قطعتهم، ها هو باش نعملهم في الحليب. عندي الحليب مغلي سخون والماء طيبين. بسم الله، انا غنعمل معلقه في الحليب. هيا بسم الله، معلقه ومعلقه في الماء. ها بسم الله، ها هايدا خليه يطلق، وهذا عاو هكذا وخليه يطلق. هذا من الضيقه اللي فيه الضيقه وكيتحصر يشرب هذه. ومزيانه للالتهاب الحلق، الا كان الحلق مريض الالتهاب الكراج من فيها السعله وديك الشيء مزيان بزاف. هذا اللي مغلي في الماء. كتغلي الماء طيبين، كتخويهم هنا وكتهز ديك المعلقه وكتعملها هنايا. انتوما شبروا هذا الربيع، هذا الربيع جيبوا واحد المصاصه والتفالت واللبلب، باللغه العربيه اللبلب، حنا نقولوا المصاصه والتفالت. اللوايه كتجيبها كتقطعها وطحنها في الماكينه، طحنها في ديك مونينيكس فين كطحنوا الربيع ويطحنوا العطريه فيها طحنه. انا غير قطعتها بالموس وصافي باش نوريها لكم باش كتطلق مزيان. جيبوها طحنوها ومزيانه للحنجوره، للحلق، الالتهاب، الكراجم، السعله، بزاف د الحاجات مزيانه هذه. دابا انا غنصفيها. بسم الله، دابا انا غير قطعتها غليطه، الا قطعتها رقيقه غتطلق مزيان. بسم الله، غنوريكم كيفاش. بسم الله، بغيت تقي لها السكر عملونا، ما بغيتش تعمل لها السكر مزيانه للعيال. المعلقه ديال العسل، معلقه صغيره ديال العسل وخلطه معاها وعطيها للعيال، وبنادم كبير يشربها. هيدا حتى العسل مزيانه للكبير والصغير. معلقه وخلط العسل واشرب. بسم الله، ها ما فيه مروره ما فيه والو، المذاق ديالو مزيون. وهذه الحليب عاوتاني، ها خلطه عملها العسل وخلطه وصفيه. صفيها. بسم الله، ايوا المشاهدين، ميتكماش تنعس اشربوا الكاس هادي السعله ود الالتهاب ود الكراجم وديك الشيء ون العيال ون الكبير. شرب الكاس ونعس، وفي الصباح
وهذا عاون الضيقه وديك الشيء الحساسيه وديك الشيء كتشربوا وتنعس كاس. عاو في الصباح كتنوض عاو كتعدي الكاس ديالها وكتشربوا وتنعس. بسم الله. ها غزال ما في حتى حاجه لا ماضى لا حتى حاجه. نتوما لا قطعتو غير بالموس ما طلقش مزيان، وانتوما طحنوه في الماكينه باش كيطلق مزيان وتشربوا. والله الا كيرتاح هادي الحلق ديالنا كيرتاح مزيان. نسو عليها باش كيعدلوا الخرابي، نسو على الحلق والكراجم. ها هي ها الورقه هادي اللبلب مصاصه وتفلت. حنا عندنا موجود وحنا ما عارفينهشي، ولكن حنا في الباديه كنعرفوه. حنا ولاد الباديه مربيين في الباديه كنعرفوا المفعول ديالو. والحاجه اللي خلق الله تعالى وبركه كامله فيها المفعول، كامله خلق الله الا باش تعالج. الحاجه خلق ربي الدنيا الا باش تتعالج. ايوا المشاهدين سمحوا لي وتكوني على الله يكون الجرس. والله ما كنسخى بكم ساعه واللي بغى شي حاجه يدخل لنا التعليقات، انا تما نرد عليكم ان شاء الله. اللي بغى شي حاجه يكتبها لي في التعليقات ونتما نرد عليكم ان شاء الله. واسمحوا لي وسلامه المشاهدين، وما تنساونيش تكونوا على الله يكون الجرس. وشكرا بزاف والله ما كنسخى بكم، شكرا بزاف. اللي كيبغيني يدخل الوصفات ديالي وصفات راديه التطوانيه وتما يجبر لي كلشي، واللي بغى شي حاجه يكتبها لي انا نجاوب عليكم ان شاء الله يا ربي. ايوا بسلامه المشاهدين، سلامه.